زهر ربي اللي عالم بيها. كلكم قلتوا كلمه زوينه، كلكم وقفتوا معايا، ما بقيتش باغا المد، وتبغى الحنان منكم، وتبغى تعاطف معايا. عرفتي واحد قال لي، قال لي خايد هرب وخلاك. منها مش منها دخلت شفتي في وانا مريضه، علاش بغيت نتقربوا من زهره؟ شكون هي؟ الله يخلي الله يخليكم ليا. انا ما طلعت، عرفتي شحال تنخلص ديال المراكب؟ خمسه المراكب وما عنديش، خمسه المراكب اللي تنجيو ما عنديش. لا حول ولا قوه الا بالله، حنا نشوفوا الدريف. لا سبا خليت نشوف مقابل مع لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. ما بديش نقول لك اختي، انت متاكده بالله اختك؟ انا جاهز. معكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا البث المباشر من مدينة الدار البيضاء. زهرة ياك، شكون ما عارف زهرة؟ المشاكل ديال كلهم عارفينهم الناس. اليوم قلتي لي جبت الدليل ديال اختي، كيفاش شنو وقع لك اختي؟ السلام عليكم، انا زهرة عاوتاني جيت عندكم، هذه السادسة المرة اللي تنطلع عندكم، ولكن باش ما نصدعكمش باش ما تملوش مني غنقول لكم الحق، نقول حقيقة غنقول واحد الدرس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام: يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يسل لي أمري وارحم ضعفي. حيث لا حيث ما تبغين تبغين ندوي تنجني الرعد، ربي اللي عالم بيا. واخا حيل قيلت ارزقني حيث ما لا يحتسبون. واخا صدق الله العظيم. اش وقع لك؟ ربي اللي عالم بيا. اش وقع لك؟ عرفتي بغيت نحيدي من هذا الكابوس اللي عاش فيا في قلبي. وشكون السبب؟ بديت اول حاجه نقول لكم بعدا. الحمد لله على كل حال، المشاهدين الزوينين الغزالين اللي سبحان يا سبحان يا جليل. انت جيتي عندي قلتي لي باللي راجلي المشاهدين اللي كتبوا لي في كومونتير ما شاء الله الله اكبر. هذيك الكلمه اللي قلتي لي يا سيدي الله اكبر، واحد قالت لي فك 10 رجاله. لا لا انا عمره، لا لا انا عمره ما فيا لا 10 رجاله لا شي راجل، حيت عينيك اللي زوينين. واخا الله يخلي الله يخليكم ليا. انا ما طلعت، عرفتي شحال تنخلص ديال المراكب؟ خمسه المراكب وما عنديش، خمسه المراكب اللي تنجيو ما عنديش. منها مش منها دخلت شفتي في وانا مريضه، علاش بغيت نتقربوا من زهره؟ شكون هي؟ زهره ربي اللي عالم بيها. كلكم قلتوا كلمه زوينه، كلكم وقفتوا معايا، ما بقيتش باغا المد، وتبغى الحنان منكم، وتبغى تعاطف معايا. عرفتي واحد قال لي، قال لي خايد هرب وخلاك، هرب وخلاني. يلا معايا خويا المحكمه ونجبد لك الملف مع واكل الملك. وشكون شكون يطلق؟ واش انا ولا هو؟ مالو ما يتزوجش لدابا؟ علاش يجيب لي ولدي تنشط لي ويقول لي زهره ما ولادك شوف فيهم؟ طلع ود الناس مرضي الوالدين. الله يرحم لك سبابك حتى مشى وخلى سيدي الرجال خالد. انا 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 مسامح لك الدنيا والاخره. قلتي لنا بغيت نقولوا شكون السبب اللي مشى وخلى؟ نقول لك جوج اللي واحد اللي هنا وعذبوني. عاش عليك يا خويا يونس، انت وليتي خويا وليتي بحال من عائلتي. لا حتى ولاد المشاهدين اللي وقفوا معايا ولاد خوتنا اللي خدامين في هذا الميدان ما ساهلش. اقسم بالله بربي بربي المعبود، جوج اللي خرجوا لي على حياتي. نقول ما خيوس مباشره، راه ما نخاف الا ما رحم ربك. كيفاش سميتهم؟ اش يجي؟ واخا نقدر نقول لك الواحد في واحد فيهم اداني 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 تمات. انا دابا باش نقول لك قدام المشاهدين، دابا حتى في السبع سماوات عبد الله فضل الحق وانا فضل الباطل. لا سمح لي لك كذبت عليك. نقدر نقول عمي عبد الرحيم الله يرحمك، خوك سكن خايد سكن في واد البركه، بما جمعوا شويه الفلوس ودروا دار. سكنني عم باك باك بات خالد سكنني في البراكه، حملت بعثمان تما كاين، جايبه معايا غير خديجه وزكريا، حملت بعثمان تما وراني صراط المستقيم. الله يرحمك، انت دابا في الاخيره وانا في الدنيا. قسما بالله العظيم تا واخا دوز عليا واحد الجحيم، تصور تشد المطرقه شقق لي الحيط وانا حامل بعثمان. اقسم ربي المعبود وراني الجحيم. علاش انا حاقده؟ علاش انا شد الجحيم؟ هذاك السيد مات الله يرحمه، اقسم بالله العظيم ما سمعت بان راه الموت فيه. تحفظت على جليله ومشيت نعزي وقالوا لي راه صافي راه دفنوا عمي عبد الرحيم. اخويا يونس اش نقول لك؟ اخويا يونس مي قالوا لي راه عمي عبد الرحيم فين موت اش فيه؟ قلت لهم تعذبني الحدب وشقق لي الحيط وانا حامل بعثمان وتحرشك خالتي فاطمه هي وبناتها وعذبتيني عذاب. علاش علاش واخذ لي وحده ملقطه؟ انا ملقطه الله يخلف عليك. عرفتي شنو وقع اخويا يونس؟ عرفتي شفت كلشي بعيني؟ علاش ربي شنو وقع لي؟ عرفت شنو وقع لي؟ سبحان يا جليل يا حبيبك النبي يا رسول الله، ربي تياخذ لي حقي وانا باقي ما وصلتش للاخره.
عرفتي اش وقع ليا؟ يا سبحان الله يا سبحان الله اش وقع ليا؟ لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. صبرت ولدت ولدي ودخلوا عليا الجيران قالوا لي سمحي لفاطمه وراجلها. قلت لهم ما يمكنش راه عذبني، راه شقق لي الحيط من الحمل وطيح لي شقق لي الحيط عذبني الحاتم. عمي عبد الرحيم، عمي عبد الرحيم ضربني، عمي عبد الرحيم ضربني بواحد الكوكوتشي عليا من الشرجم، عمي عبد الرحيم اداني بزاف. هو دابا فدا القرار وانا فدا الباطل. هادشي هو اللي جوج اللي جارحيني في حياتي وزار حاقد وربي اللي اعلم بيا وراني الجحيم هذاك السيد. ومن سمعته بان بعت منه ولدت عثمان وسكنت في جنان اللوز وقالوا لي زار ربي تيشوف. قلت لهم مالو؟ قلت لهم لا شماته. قالوا لي فيه سلطان جا في الراس رانا على السبيطار وهزوا العائله. قلت لهم يا ربي شافي يا ربي تعافي. دازت واحد الشهر قال لي مات صاب باش مشيت ديك الساعه تحولت لصدر حال. عرفت على جليلي والده دعاء ولد دعاء وسمعت الخبر بكين الموت قسما بربي المعبود. لقيت وداه الروضه وتابعه تنا تابعه كالهبيله وعرفت على جليلي وبغيت نمشي. من وقفت من دخلت قالت لي قالت لهم طفلتي ما نقولش سميتها صافي بركه راه ما بغيتش نجبد بزاف العائله باش ما نضرش الناس. هذيك السيده راه ولادها ساكنين عندها الله يخلف عليك الغزاله الزوينه راه عمت قديمه عمت ولادي راه تشوفيني تنهضر ربي العالمين بيا حسي بيا ناديه. قسما بالله قالت لي ما هي مرت خويا دخلات تعجبوا علاش هاد السيده عذب العذاب عمي عبد الرحيم وجيت تعزي. مشيت معاه من الروضه وعرفت على جليل ومشيت معاه وتنبكيت انا في الطريق وهادي وربي اللي عانى بيا. طحت على قبر وحطت لي يدي في الياجور قلت لي مسامحك يا عمي عبد الرحيم واخا عذبتني وانا حامله بعثمان زار تسامح زارش خارج عليها خارج عليها النيه المسامحه قلب الكبير والله تحبوا زهره وتعرفوا زهره شبيها ربي اللي عانى بيا. لحني الله رحيم قلبي عامر قلبي عامر في المسامر قلبي عامر وفي المسامر واخا كنت عرفت على جليلي مشيت رحمت عليه وقلت هذاك اللي تيقراو في حد الجا اللي تيقراو في القبر قلت له عافاك سيدي اش قرا عليه وعطات واحد البركه وبقى عندي باش تركب حد جايه من صدر حال. حطت لي يدي على قبره وقلت له مسامحك مسامحك دنيا واخره واخا عذبتيني حتى هي ورتيني الجحيم. والله قسما بالله العظيم تقولها غندير لكم حلقه كون غندير لكم حلقه بان نوريكم شكون يعذبني. قول يا زاري يا زهرة شكون هازة في قلبك؟ ولادي بكاو عليا بالدموع جاو عندي البارح انا دابا مسامحة راه مشى ودا القرار راه مشى يتحاسب كاع غنتحاسبو ليه اللي حاسبنا مسامحة قد الدنيا والاخيرة. واخا عذبتيني عمي عبد الرحيم ولكن كتمحرشك فاطمة الله يهديها حتى هي دارت ليام فاطمة مرتو اللي كانوا في الفارة اللي في الجامع العراقي. تحية سعيدة مرت عبدو كنتي مزيانة معايا تحية خديجه مرت ابراهيم تحيه ضل الوزنه كنتو هازيني بعينيكم كنتو حاسين بيا وانا حامل وتجيبوا لي انتوا حاموا تجيبوا لي الماكله بقيت فيكم خير الجيران الله يخليكم لي جيراني. تحياتي للجيران اللي كانوا مزيانين معايا كان انا مزيانه معايا الجيران ديال سيدي رحال الجيران ديال سيدي رحال ولا ديال العراقي ولا ديال جنان اللوز تظل ما خليتها الجاني ما تلقاهم واقفين معايا عطاوني من ناكل تنتوحم وتجيبوا لي من ناكل. تحيه للجيران اللي كانوا مزيانين معايا الان وتحية دابا جيراني كاين حد سوالم تحيتي ولا عرفتي يا خويا يونس مشات القضية ديال مشيت لعندو القبر وترحمت عليه وصدقت واحد الفقيه اللي قرأ عليه في سبيل الله وخا وراني تا هو الجحيم قال لي اجي نوريك الجحيم اللي نوريك تاخذي ولد خونا وحنا ما بغيناكش من لقطة هذه قالها عمي عبد الرحيم والله يرحمه هو راه بدا القرار قلت لك واش نقول لك داس عاوتاني واحد السيمانة سمعت بأن راه دري تزوجات فرحنا ليها لقيت بأن ما تزوجات اختصبوها اختصبها ما عرفتش شكون ما كنتش معمرها تتوصل لي الخبر من الناس قالوا لي بنتها وتقول لي وحده يا زهره يا زهره وربي سير ياخذك بحقك وانت ما فراسك. قلت لهم لا شماتك عندي بناتي وعندي ولادي والله تم سامحاهم يا ربي لقاها في لاخيرتي يا ربي لقاها في جنتي. واحد ما بغاش نغوت بزاف حتى واحد قال لي يا شطماطه واخا تعيرني ماشي مشكل نسامحك عبري شوف عبري كيما بغيتي انا نسامحك واخا تعيروني نهضر معاك ولكن الزوينين الغزالين الله يخليكم ليا الله يخليكم ليا عائلتي الاصدقاء ديالي تشوفوني في كومونتير الله يخليكم ليا. عرفتي شناهو بان اغتصبها واحد ولدات الدري من الزرقاء كيفاش اغتصبها واحد ولدات واش من باها مات لا من باها مات الدري خرجت للطريق سميتك اسيا انا دابا نقول لك كاين واخا نعرف نطيح روح لا ما تطيحيش اه زعما كي بغات تطيح روح طيح روح. اليوم غنفرقع الرمانه اليوم غنفرقع كل شيء باش عرفوا زهره علاش عامره ما يجبدكش زهره بغي يجبد جبد تموت وحده اللي كاينه عاش الملك الله يخلينا مالكنا نقول الحق وانا واقفه نقول الحق وانا مدير النقاب نقول الحق وانا مستوره تمشي عبد الله مستوره
والله ما بقى يخوفني شي واحد. علاش؟ مراه قويه وشجاع وتخاف الله وشاده الدين بالراس، شاده الدين بيديها، وتنبغي ولادي وتنبغي بناتي خليهم ليا. ها الحساده ها اللي شامتي فيه تشربوا فيا تاي. عطا الله لي وحلا لي هنا، لي وحلا لي هنا، مابغاش دوز لي زهره. اما زهره محبوبه الجماهير، زهره محبوبه الناس. وكان يوصل عذبك ولدي، جيبها معايا ولدي ناعس في الجرده في الغاز مسكين. اما ولادي يا سبحان يا جليل، غنكملك على اسيه، حملت من الزنقه، من ولد من الزنقه، وسترو هذه عبد الرحيم الله يرحمه وسع عليه، حملت من الزنقه وقالوا لي راه جابت داك الشيء من الزنقه. ياك اداني دواره، ياك انا لاقيطه، ياك انا امي سكيريه، ياك انا امي تتشرب، الله يحفظ لا شماته، ردني دواره. ماني ما نشمت فيكم، قولها والله الا غزا فيهم الله، حتى هما راه عذبوني عذاب وراوني جحيم. لا الله يعفو عليكم، الله يرحم عمي عبد الرحيم، هو في القاره وانا في الاخ وانا باقا في الدنيا، نطلب السلامه لا شماته، غير ما تبقاوش شمتوا في الناس. ردني دواره. عرفتي اش وقع خويا يونس؟ من ولدت عثمان وجايبها من السبيطار، اش قالت لجي خوني عزاره بغيت نسامح لها داك الشيء درني عليها. كيفاش عرفتكم؟ اش قالت لسعيده مرت عبدو؟ سالت جالسي، سالت جالسي ما ندخل عندي، ما ندخل عندها. دازت ربع ايام وتلقى لي ندخل ندخل ندخل، قلت لها ما كيوقف حدا الباب ديك الساعه، باقا في البركه دير باص محمد، اش باغا تدخل عندي فاطمه؟ وتقول لي وقفت عليا امي الله يرحمها من القبر، وقالت لها بعدي من ديك السيده ولا غنجرك نديك معايا لهيها. امك ملي كانت حيه؟ لا ما هي مت خالتي فاطمه. قلت لها ويلي شنو الهضره تقولي؟ قالت لي بغيت نتصالح معاك، دخل لي صينيه البطبوط وصينيه فيها شويه العسل الكوفيتير وبرداتاي، وبغات تدخل لي الشاي. قالت لي بغيت نطلب مسامحه مع الزهره. عرفتي اللي تياديني؟ راه ما تعرف ربي انت سكرها، راه بوها لي وبنت باب الله وقشابتي واسعه ما تنحسد حد ما والو، قلبي ابيض مسلم الله. راه اللي تنبغي وحده لا شريك له، وحده لا شريك له الا ما رحم ربك. انا راه قاري القران وتنعرف الله، تنوض للسخان ونوض للبشر، وسبحان يا جليل. شوف اخوتي، شوف احبابي، عرفتي راه عجبتوني من قلتوا لي كلام زوين في كومونتير وشجعتوني، وليت باغا كون نطلع عندكم في هذه القناه. والله الا عجبتوني، كتبتوا لي مرا ونص، مرا هازه ولادها، هازه بسنانها، انا راه حربيا نخدم ونجيب لولادي، الله يخلي لي الاولاد والبنات. ها اللي تتقول لي شطماطه ياك اخويا، ماشي مشكل الله يهديكم. بعدا كاين الزوانين الغزالين كم كشت، ربما كم التعليق ما قصدش يسيئك في شطماطه، ربما قال لك طلعتي عيني تنعرفوا. واحد اللي قال لي الله اكبر محمد رسول الله من غيره كذاب، لانه سمح لاعداني، ولكن وحده اللي ما غنسمحش لها. شنو اللي دويت عليهم دابا؟ قسما بالله ربي العظيم تسمحت لك. شنو هو الحرف نظر؟ وزهره زوينه وتقديم زوينه وقلبها زوين. الحرف نظر كزهره باش كانتي باش ارتاح حياتك وترتاحي. تبعت مني واحد خيتي. شكون هي خيتي؟ عايشه بوديه مت سعد بعدي منك، راه انت شتي لي الشمل، قلتي لي العائله كما قلتي لي العائله وشتي لي الشمل، الله يشتك اللحم على العظم. ها عايشه بوديه، ها مرت جمال، ها مت سعد. انا دابا تقول السميه والكنيه، واخا طيح روح لو وقعت لي شي حاجه راه انت ما تجبديش سميتو. لا نجبد نقول الحقيقه، اللي فرقت لي على ولادي وعلى خالد انت هي السبب. عايشه محشومه عشي عليك، اش غتقولي الله؟ اش غتقولي الله؟ عايشه اه عايشه، وكافر بالله شوف حالتك كي دايره، كما طيح بالمسلمين في كميره برك هذاك الشيء اللي فك. اما انا الحمد لله قشبتي واسعه وعريضه ولا شمت ما تشمتش في الناس، باش عيطي في التليفون تقولي الله قيطه. انا ملقطه انايا، ملقطه وهزه ولادي، ملقطه وهزه بناتي، ملقطه وخدامه على ولادي بعرق تافي، ملقطه وتجيو عندي ولادي تيطيحوا لي على راسي. ها اللي قال لك اللي عدوا الهم يولدوا لي، انت ما كنتي سهله، انت راه امك هربت مشات تزوجت به خونه راجل اختك ودارت معاه شي علاقه لا شرعيه، ندوي ولا نسكت؟ ها دابا كضحكي عليا تقولي امي لاقيطه، تقولي امي شمكاره سكيري تشرب القرعه والكاس، امي الله يعفو عليها. الله يرحمها. الله يرحمها ويرحم الجميع. شوف امك اللي خونت راجل اختها اللي طاحوا في الفراش لا بدون شرعيه، دابا كضحكي على بنات الناس بزاف عليك. انا ربي عطاني البنات والولاد، كيتك انت باغا بنت وما عطاش لك ربي، عندك جوج ديور والطوموبيله وما قدرتش اختك تحيدها من البنات. امس دودة خويا يونس انا ما احتاجتش للدواء، كنت حامله باسلام ولدي، هذا اسلام مرتو حمى تيعرفو لا في شكلو ولا في زينو، وتبارك الله عليه خلات وحده والده زهره الزين، واحد ينسك في واحد هما في علون برسول الله. لا لا من طلبت حدا فرماسي نطلب الدواء ما عندي بخالد باش يشري لي، ديك الساعه باقي معايا خالد باش نشري، كنت عندي فقر الدم في ولدي اسلام، حيت تبارك الله كان فاخر. صورتيني وصورني ولدك، مشيتي قلتي العائله راه زهره ولا طلابه، طلابه وجات معايا
طلبوا ما تجيش عندك نقولها لي خبزه، كون كنت فيك الخير والاحسان كون قلت لي اختي نحيدها من البراكه ونعطيها دار فين تسكن هي ولادها. زهره ما نخلاش تطلب، وقيت فيك الخير تعطيني 100 درهم وانا خصك زعما عطيني 100 درهم شري بها غير الدواء. الشريفه العفيفه ها عايشه بوديه، ها عايشه موت سعد، ها عايشه دعيتك الله يا خطبك الحق. للعصيف قبرك يطيرني على ولادي، بغيت الجنازه الهري وصل الهري يصلوا عليك صلاه جنازه تي ولدك، دعيتك الله عايشه وسعد. وانا غنبقى ديما نفرقع الرومان، نبقى كل نهار جاي نشوف تيفي هاد الاوديو. قسما بربي المعبود انا خذ حقي في الدنيا قبل الاخره، ولا سمح لك ولا سمح لك ولا سمح لك تبقى لك الجنه غير هوك شويه على قبلي، والله ما نخليك تدخل الى تي ولدك. اديتني بزاف عايشه، اديتني بزاف عايشه، انت اللي فرقتي لي الشمع انا ولادي، انت اللي فرتكتي لي الشمع انا ولادي وخالد، انت اللي فرتكتي لي الشمع الله يفرت داك اللحم على العظمه. عايشه عايشه بوديه بعدي منها، عايشه موت سعد ما كان خلي ولدك يصورني بان زهر طلابه طلابه وجات معايا. اختي شو شغلك بقيت فيك عطيني دار نسكن فيها، عندك جوج ديور اختي الطوموبيل ولادك اختي خدامين مزيانين، يا ما اختي نهار ربي العالمين بينها مسكينه ودرويشه حشومه عليك عايشه. اش غتقولي الله اش غتقلبي فيك القبر؟ شتي لك تتي مرتاح يطيرني على امي، لا كنتي مرتاحه بهاد الضميره شريره، لا كنتي يا يونس هذه مرتاحه السيده ومخليه مراه مشتوله ولاده وتشلا خالد خاد راه سيدي رجع شنو رجع شي غير خويا واشنو ذنب هاد الوليدات؟ الذنب غادي هاد عايشه، هاد عايشه بوديه، هاد عايشه مرت جامعه هي اللي غادي الذنوب، هي اللي فرتكات لي العائله قالت لي ملي ما توصلوش طلابه خلاتني يا يونس نقول الحقيقه يونس ولا نسكت يونس ندوي ولا نسكت. خلات ماما ما جاتش عندي للسبيطار ولا حتى واحد عندي للسبيطار. ملي بغيت ولدي من ولات هزيتهم بيدي وبسناني وهزيت اسلام بيدي ودرت لي السبوع وشيت لي جمعت الفلوس وعطوني دوروا معايا الناس ودشيت لولدي الحول ودرت لي الذبيحه. انا اللي سميت ولدي بالسميه درت لي الذبيحه، انا اللي وقفت السبوع ودرت طابليه ودرت واحد الحامضات هنا وهنا ودرت السبوع لولدي واقفه عليه برجل وحده. قلت له فرح ونطرطق العديان حشوم عليك تشتي لي ولادي وتشتي لي راجل تشتي لي شملي. اش ذنبو الدري مسكين شري الشمل ديالو اش ذنبو؟ هو الصغير في ولادي الله ياخذ فيك الحق عايشه انت وسعد الله يكيها لك. لا كانت الجنه بقات لك شويه ما تدخلش على قبلي. انت يا عايشه بوديه، انت يا عايشه ساكنه في جامع العراقي مرت جمال، دعيتك الله ياخذ فيك الحق، دعيتك الله ياخذ فيك الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيك ما شتيتي لي ولادي وطلقتيني من خالد. الله يطلق الله يحيدك اللحم على العظم. شكون غادا في طوموبيل تكون تقلب بك في الطريق يا ربي وانا بوها لي وقفوا معايا راه اداوني الناس راه خرجت فيهم بلا ما نبقى نذكر السميات لانه بار الناس. لا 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 بارك الناس نقدر نكون كلشي مسامحه عليه. لا ما تجيش الاسماء. لا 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 ما بقاش نجبد عرفتي علاش؟ ما تجبديش الاسماء. زهره مسامحه، زهره باغا تسامح باش تود باش تبدا بصفحه جديده، زهره مسامحه لكل شيء الا عايشه بوديه وسعد كيما شتو ليا ولادي وبناتي وشتي لي راجلي. الله ياخذ فيك الحق، دعيتك الله ياخذ فيك الحق. في كلمة أخيرة على ولادي وبناتي كيما شتي ليا الشمل الله يشتك اللحم على العظم إن شاء الله يا ربي العالمين. آمين يا ربي العالمين. تمنى لي الخير وخير المشاهدين الزوينين اللي فاجت عليكم بزالين الله يخليكم لي احبابي. لكن ضالي ما قولوا لك تمضيوا ما قولوها قسما بالله العظيم تبغى ولادي حتى دابا نتمنى ندير شي مشروع شي ميحيل ثم اللي عاودت لكم راه حبابي راه خوتي ما كاينش بحالكم. وعاش الملك الله يشافي لنا مليكنا الله يخليه لينا الله ينصرو اما نتوما الله يسهل عليكم بتي من اليوم انتم مع عائلتي الناس البرانيين بقيت خير فيكم ما بقيتش خير في الجعيره وباع الورث وحده لاحتني العافيه بجوجكم منكم الله.